السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ووحشتوني من الفيديو اللي فات. حابة اقول لكم بقى ايه، شايفين يا صباح الهفهفة، يا صباح الهوا وصباح البحر وصباح كل حاجة حلوة وصباح الوجه الحسن اللي هو انا. صباحكم زي الفل. تعالوا بقى النهارده انا سافرت خلاص اسكندريه، وتعالوا هقضي يومي معاكم بسلطات وبابا غنوج بكل حاجه. انا في البلكونه واقفه قدامي ناس وتحتيه ناس، عشان كده موطيه صوتي. تعالوا بقى نشوف، بس تعالوا على الاول قبل ما نتكلم. تعالوا شوفوا، شايفين الجمال؟ شايفين؟ انا بقى جايه عشان المنظر ده، اخد شقه قصاد البحر واقعد بس كده قدامها، ما اتكلمش ولا اعمل اي حاجه. تعالوا بقى كده اوريكم الشقه واوريكم تفاصيل اليوم بتاعي، وهخرجكم معايا وكل حاجه معايا. بس خليكم معايا مكملين، بس ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه ودعوه حلوه منكم. يلا بينا يلا بينا. كده انا داخله على الشقه، انا كده داخله على الشقه. انا بقى لي كده من امبارح فيها. ده المطبخ، يعني هو حلو مش وحش، يعني على قد حالاته، بس يعني مش وحش طبعا. كل ده هيتشطف وهيتعمل، بس ادي المطبخ ما علينا طبعا. بس التلاجة نضيفة اهي، في تلاجة نضيفة فلة يعني، والفريزر نضيف حلوة، يعني على حالي حلوة مش وحشة. فيها تلاجة، وفيها هنا السفرة، وهنا هنا ديل كده الصالة، او يعني الصالة فيها سفرة وفيها كنبة وفيها التلفزيون شغال، وهنا برضو البتاع دوت الكراسي ديت يعني. تعالوا بقى بصوا الصالة بقى ايه في البلكونة. بلكونه حلوه واسعه وكده، بصوا حلوه كده على الشارع. بصوا هنا كده قدامنا ناس، وايه اوعي كده يا ملوكه، تعالي اعمل لهم باي باي، مش باينه على فكره. بصوا الشقه بقى على البحر، تعالوا اما اكبر لكم. بصوا انا بقى واخداها عشان الجو ده، اوعي ايدك، انا واخداها عشان الشقه ايه على البحر كده، اقعد وماليش دعوه بيهم، هم بقى يتصرفوا بس كده. شايفين الشقه؟ بقعد هنا اهو، وبقعد دي قعدتي قصاد البحر، وافضل ابص على البحر بس. شاي بقى نسكافيه. تعالوا بقى بصوا خلاص كده فيها ايه. هي شايفين هي نضيفه زي الفل، يعني عجبتني، يعني مش يعني لا عجبتني. وده الحمام، فيها هنا حمام، وفي هنا دي اوضه بسريرين، اوضه بسريرين، وهنا برضك اوضه طبعا عليها حاجاتنا، وفيها حمام برضك لوحده عزكم الله يعني. وفي اوضه هنا تانية بس ايه الشباب نايمه فيها، اللي هو ايه يوسف اهو وزياد. جبتهم وهم نايمين، وياسمين بنت اختي. انا جايه انا لوحدي، انا وولادي وولاد اختي بس جايين. تعالوا بقى نشوف هنقضي يوم. بصوا بقى كده انا هنزل اجيب فطار، عشان ده احنا النهارده الجمعه. يا رب تكون جمعه خير عليكم، وربنا يفرحكم ويسعدكم. سلامات. المصيف السعيد ده انا جايه عشان خاطري ملوكه، كل شويه زهقانه عايزه اروح. ويوسف برضو جايه عشان الاتنين. نازله بقى اجيب فطار، وتعالوا نشوف هنمشي في يعني فطار واكل بقى. شوف يعني هروح، تعالوا معايا. انا كده رايحه سوق الهانوفيل، هاخدكم معايا السوق، وهجيب عيالي في الملاهي دي، بس في يوم تاني هاخدكم جوله معايا، خليكم معايا. صورنا نزلنا يا عم لخبطتنا، نزلنا السوق كده. وتعالوا بقى ايه نصور اي حاجه. طلعي معايا يا حاجه، ربنا يخليك يا رب، ربنا يكرمك يا رب. تعالوا بقى نشوف، هناخد جوله في السوق كده ونشوف ايه. اول حاجه احنا واقفين قصاد بتاع المانجا، مش هنشتري منه. يا ماشي ب 60. بسم الله ما شاء الله، سمك يفتح النفس ما شاء الله. ب 20 البولتي ب 20 البولتي ب 20 وجمبري ب 100 جمبري ب 100 وسردين ب 25 وجمبري ب 40. يلا بيه جمبري ب 100 جمبري ب 100. ده يتعمل كفته ب 40 جنيه الجمبري. يلا ب 40 جنيه الجمبري. ده بتاع كفته. جمبري ب 100 وبلد. الله اكبر. ماشي يا جماعه فعلا عايزه اجيب الناس. اسمها ايه دي؟ أدراك الصواريخ ياكلوا روح المريخ. طعم البنات حط على الجرح يطير. هم اللي ندهولي.
البحر بيلعب. ده بيلعب. صاحي. بسم الله ما شاء الله. صوتي منه ايه؟ جيبي السارية دي تبقى جميلة على فكرة على قد صغرها ده. ياسمين انا عايزة جرجير، عايزة خضرة. انا عايزة جرجير، انا بحب الجرجير مع السمك. واحنا جايين. ماشي هاتي بس من ده. هاتي لي الثلاثة دول. واحدة كزبرة. ما انا اشتري اسلخ قبل ما اذبح. امسكي تعيد كده طوره. ما يكونش عن كده. يا سلام، ده بيبقى بتاع الصيد صح؟ صيد واكل بيتعمل كفته ويتحمر. ايوه عشان كده. طب انا ايه يعني؟ انا هاخد لا بلاش دي. بص هات ادي دي. بسم الله. وهاخد دي. ده متلج ليه؟ كده خلاص ماشي. بكام ده؟ 50. والصغير ده بكام؟ معلش وده باخد من الوسط ده. هو ايه الفرق ما بينهم؟ بس لا هاخد مين؟ هاخد 2 من دول. هاخد 2 بس. محدش بياكل. تعالي نجيب جمبري بقى. عيالي بيقولوا لي صوريه. هو صح ده طب ده ماما دي لو شافته ماما بتعشقه السمك التعابين ده. بالله عليك لا اهالي حلوه. اللي انا فتحتها قلت سيبتها، انت اللي جبت واحده وكلها كده مش واحده. طب ماشي وخد لي استكبر ما تستصغرش وشويها لي. بلاش اللي فيها الحاجات دي. ما دي اللي تعرفك اللي جواها مفروض. يا سلام. انت هتاكلي القلب. ايوه ما انا عارفه. خلاص ماشي. بصور ايدك. نقي يا ياسمين خيار. نقي حلو زيك كده يا ياسمين. لا ما مفتوحة. انا مش هجمع برضو الدنيا وهعرف الليله فيها ايه. حاجه جميله. السمك صابح وبيلعب. كل سنه وانتم طيبين. مستنيين بقى السمك يشوي ويتقلي والجمبري يتعمل والحاجه تتعمل. احنا قاعدين في قلب السوق عند الرمل مستنيين حاجتنا تخلص بقى ونروح نعمل الرز والسلطه. وهخليكم معايا مكملين. يعني الناس خرجت من الصلاه والسوق حلو قوي. انا قاعده منسجمه وبصراحه فاصل ونواصل صح. خليكم معانا وما تزهقوش. نخش بقى نجيب حاجه ساقعه. مفيش حاجه ساقعه؟ مفيش بيبسي؟ لا مش عايزه من جي القرف ده. انا عايزه بيبسي. هات لي واحده. بصور البيبسي عشان ذكرى اعرف اليوتيوب كله اللي انا بسقيهم بيبسي. واخيرا وصلنا البيت وجبنا الحاجه اهو وجبنا الفطار. وتعالوا بقى نحضر الفطار سوا. انا مش بنشا دي حاجه كتير. بيبقى صلاح موجود ياسمين واسمها ايه؟ بغلوف دي ولا اسمها ايه؟ احنا عملنا سمك مقلي وجبنا جمبري وجبنا كابوريا وجبنا حبه رز. عندنا البقره شايف؟ جبنا رز وسلطه. طبعا يلا. وانا كمان باكل وناس كامله خالص. عشان نعمل عشان الفيديو. تعالوا صدقوا معانا. والله حلو. كيف نعمل حلو ايه؟ بلاش حلو. انا هعمل كده. ايه صح؟ هعمل ياسمين. فاهمه؟ احنا عملنا كده ازاي؟ احنا في الدنيا. يا رب امي تنتظر منها وانا زعلانه على نفسي. انا مش عليهم. طب انت كنت انا مش عارفه. ايه ده لو كنت عندك كام؟ انت بس اللي حاجه. بس حلو. خلاص ده كده مني. تمام؟ ان شاء الله مش هنحبها في الفيديو.
عارف احنا بنحب ايه؟ انا جبت كتير اصلا جميل عندي ضربه انا عارف انا بس عارف يعني برضه رايح كتير رايح كتير لا مش انا هاكل وانام انام بقى اوقع عندي ناس ايوه انا شاهد شاهد الناس الناس. عليه. ايوه ليه بقى؟ بقول له روق مطرح ما اكلت، بيقول لي لا. طب هات يا ماما جيب كارت شحن، بقول له لا روق وانا اديك. يعني مش يروق يلم مطرح ما اكل. صح. بيقول لي لا. شاهد الناس ايه يا ماما؟ مش ليه؟ مش عيب. عيب ان احنا اللي هو يساعدني قدام الكاميرا، قدامي مش قدام الكاميرا عيب؟ مش عيب. عيب ان انت مكسوف يعني؟ مفيش راجل بيتكسف؟ امال ايه؟ طيب يلا لملي. طب إيه روق معايا. يلا يلا يا بودي بودي. ابني بيتكسف، ما اقدرش مش هقدر اجي عليه اكتر من كده. يلا بقى بنلم كده. تعالي لمي يا ماما، شيلي الكوبايات دي. ايوه بصوا النظافه من الايمان. لما بقى نمسح كده ايه. يلا بقى كده نصبنا عشان نقعد نتغدى عليها بان عيشنا وحيانا ربنا. والمناديل كده ايوه كده. ملوكه اهو للناشف لميه. يلا ياسمينه يلا ايه ياسمينه اشطفي لي الكنكه دي حلوه. انا مصبيناها ودعكاها امبارح، صبيناها لي من جوه عشان احط فيها لبن دلوقتي. ماشي يلا ربنا يخليكي يا ياسو. متنسوش اللايك والاشتراك. خلاص بقى فطرنا وروقنا وظبطنا الدنيا. جاء وقت الشاي ابو لبن. جاء وقت الشاي والتليفونات والقعده على البحر ترد الروح. والله اتمنى ان انتوا تبقوا معايا، اتمنى كل حد قريب على قلبي يبقى معايا. بحبكم، ربنا يريحكم ويفرحكم ويكبر بخاطركم. الوقت الحلو بيبقى بتمنى الناس الحلوه تبقى معايا، والوقت الوحش ما بحبش ازعل الناس الحلوه اللي معايا. وربنا يخليكم ويخليكم معايا بقى مكملين. انا هقفل الفيديو على كده وهشوف ايه اللي هيجرى، بس مش عارفه. حطوا لايك حطوا لي لايك وشجعوني بالاشتراك ودعوه حلوه منكم. ربنا يحفظكم واعملوا مشاركه وشير كتير على قد ما تقدر عشان قناتي تكبر. ربنا يخليكم ويحفظكم يا رب وما تحرمش منكم يا احلى اخوات. يا رب فيديوهاتي تكون خفيفه ظريفه على قلبكم. انا حبيت اخد بريك بصراحه، يعني انا حبيت اخد راحه. انا نفسيتي كانت تعبانه فقلت لا، اقرب فرصه هسافر زي ما بحب اسافر. ففعلا سافرت وجيت بقى. هقول لكم تستنوا اختم لكم على منظر البحر. يلا بقى منظر البحر. انا قاعده كده بشرب الشاي بلبن على ساعه العصاري. احنا لسه فطرانين على فكره. انا بعيشكم جو البحر. اللي ما خرجش بيخرج معايا زي ماما ليلى كده ما بتخرجش من البيت. الناس اللي ما خرجتش اديني بخرجكم، الناس اللي ما صيفتش اديني مخلياكم تصيفوا معايا. البحر والهواء والوجه الحسن طبعا. ونشوف بقى ايه تاني. اديني خرجتكم اهو. يلا بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه ودعوه حلوه منكم. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.